السلام عليكم. أخطر موجة فكرية تهدد الأمة الإسلامية اليوم الإلحاد؟ كلا. العلمانية؟ كلا. أخطر موجة فكرية تهدد أمتنا هي تأويل النص الشرعي بإخراجه عن سياقه وعن مدلوله، والقيام بتضعيف ما ثبت من أحاديث، وإنكار ما أجمعت عليه الأمة، والهجوم على كتب التراث. كل هذا من أجل ماذا؟ من أجل موافقة الثقافة الغربية والهوى الغربي والإنسانية العالمية، طبعا الإنسانية المدعاة زورا. فينكر هؤلاء تطبيق الحدود، ينكرون معاني الولاء والبراء، ينكرون تنزيل مسميات الإيمان والكفر. فما هي النتيجة؟ سوف يظهر قبل يوم القيامة من يهدم الكعبة حجرا حجرا ويرمي بها في البحر ولا يتعرض له أحد بسوء. سوف تحصل هذه الجريمة حين يصبح أغلب مسلمي هذه الأمة كيوت. مشروع المسلم الكيوت تسعى لإنتاجه اليوم مؤسسات عملاقة. المسلم الكيوت الذي لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يأخذ الله شريطته من أهل الأرض فيبقى فيها عجاجة لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا. لكن هل من الممكن أن نصل لهذه المرحلة؟ نعم، بالإكثار من المعاصي وانتشار الفواحش نصل بسهولة. الإكثار من المعاصي يوهن التسليم للنص الشرعي في القلب، وإذا وهن التسليم للنص الشرعي تقبل الإنسان تأويل هذا النص بإخراجه عن معناه بلا حرج. فالمعصية توهن المطلق في القلب، واليهود وصلوا لقتل أنبيائهم بمجرد الإكثار من المعاصي، ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا. بالعصيان وصل بهم الحال لتبرير قتل الأنبياء. فبالمعصية وبالمشاقة لما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم سوف يتبع الإنسان سبيلا غير سبيل المؤمنين، سوف يسهل عليه الابتداع في دين الله بلا حرج. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى. فالمشاقة للرسول واتباع غير سبيل المؤمنين، إنكار ما أجمعت عليه الأمة، إنكار ما ثبت وصح، هذا يتبعه تحريف الشريعة. فما يحصل على أيدي هؤلاء وأشباههم ليس تنقية للتراث من حيث هي تنقية، وإنما ما يحصل هو رضوخ للثقافة الغربية وتأويل التراث، تحريفه بين قوسين بما يتفق مع هذه الثقافة الغربية. فالذي يرسم ملامح ما ينبغي عليه أن نكون ليس هؤلاء ولا التراث المنقح، وإنما المنظر الغربي. وهذا أول الخراب وأخطر موجة يمكن أن تهدد شبابنا، وليس من حل إلا بالتسليم للنص الشرعي، بالتسليم لكل ما ثبت، بالتسليم لما أجمعت عليه الأمة. قال ربنا سبحانه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ادخلوا في كل شرائع الإسلام والزموها مستسلمين. فبهذا التسليم نفوت الفرصة على المتلاعبين بدين الله عندما تقوم بتدبر كتاب الله أن تعرض نفسك يوميا على القرآن ولو نصف حزب بتدبر وتأمل، أن تخشع في صلاتك، أن تتقي ربك. بهذا تنجو من هذه الموجة وتكون حجرا في وجه هؤلاء الذين يريدون اللعب بدين الله وبشرعه. والسلام عليكم. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.